هنا إسرائيل في وسط تل أبيب. قام الجيش السوري بتحرير فلسطين، من فوق لتحت. ومبروك للشعب الفلسطيني بتحريره من هدية من الجيش السوري. قد تم تحرير إسرائيل. هذا الرصاص كثيف على المنازل. وألف مبروك للجيش السوري بعد تحريره من إسرائيل. مبروك للشعب الفلسطيني. 18/10/2011. هاي باب السباع. هذه القذائف المدفعية على الحي، على المنازل.